المزمور 65 لإمام المغنين، مزمور لداود. تسبيحة. لك ينبغي التسبيح يا الله في صهيون، ولك يوفى النذور. يا سامع الصلاة، إليك يأتي كل بشر. آثام قد قويت علي، معاصينا أنت تكفر عنها. طوبى للذي تختاره وتقربه ليسكن في ديارك، لنشبعن من خير بيتك قدس هيكلك. بمخاوف في العدل تستجيبنا يا إله خلاصنا، يا متكل جميع أقاصي الأرض والبحر البعيدة. المهدئ عجيج البحار، عجيج أمواجها وضجيج الأمم، وتخاف سكان الأقاصي من آياتك. تجعل مطالع الصباح والمساء تبتهج. تعهدت الأرض وجعلتها تفيض، تغنيها جدا. سواقي الله ملآنة ماء، تهيئ طعامهم لأنك هكذا تعدها. أروي أتلامها، مهد أخاديدها، بالغيوس تحللها، تبارك غلتها. كللت السنة بجودك، وآثارك تقطر دسما، تقطر مراعي البرية، وتتنطق الأكام بالبهجة. اكتست المروج غنما، والأودية تتعطف برا، تهتف وأيضا تغني. هللويا.